السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة 20 من مسلسل جوديا. ديروا لايك تابوناو وما تنساوش تشجعونا في التعليقات. الحلقة ديالنا غادي نشوفوا بلي الحاج بن سالم داك الدواء اللي كان كياخذ ديال القوة باش كان كيكون مع جوديا غادي ياثر عليه بزاف، وزيد عليها غادي نشوفوا بانه غادي يعرف الحقيقة ديال جوديا بانها كانت على علاقة مع كريم، وديك الخطوبة ما كانتش غادي تكون للحاج بن سالم ولكن كانت غادي تكون لكريم. وهذه الصدمة اللي غادي يتلقاها الحاج بن سالم اللي غادي تزيد تاثر عليه فوق من داك الفريد اللي كياخذ، وغادي تجيه سكتة قلبية وغادي يموت. وهنا غادي تكون جوديا خدات كلشي دوك الاملاك ديال الحاج بن سلام وعرفت كيفاش تاخذ حقها وتنتقم. فطومه غتصدم بزاف ملي ما خلى لها حتى شي حاجه الحاج بن سالم في الورث، حيت كلشي تكتب لجوديا. وهنا غادي نشوفوا الانتصار ديال جوديا، ولكن الخطه ديالها غادا تبدا تهرس حيت كنزه غادا تبان في الخط، حيت غادا تمشي للفيلا غتعرف الحقيقه عن طريق الماريو ديال فاطمه اللي كتجمع فيه الحاله المدنيه والاوراق واي حاجه الفلوس كلشي. تما كان كنزه ضرها راسها ومشات قلبت باش تعرف شنو كاين تما، وتما لقات العنوان ديال كازا ومشات باش تشوف داك العنوان ديالاش وبغات تعرف الحقيقه، حيت كتحس باللي فاطمه كتخبي عليها شي حاجه. فوق تما كتجبد ليها الهضره على الماضي، ما كتبغي تقول لها والو، كتبغي تهرب وتقلب الموضوع. شحال هادي كانت ذكرت ليها عاودي ليا شويه على الاب ديالي عمرني شفتو. وهنايا فاطمه قلبت الموضوع وقالت لها سير جيبي ليا شي حاجه من الكوزينه وتلفاتها، وليدي دابا بغات تفريه. وكما كنعرفوا بلي جودي عندها الفلوس اللي هي ولا صاحبتها دابا، داكشي علاش ما غاداش تعكز وغادا تمشي لكازا باش تعرف هذاك العنوان اشنو فيه. وجودي غادا تصدم ملي غادا تشوف اختها كاينه تما، يصحاب ليها عارفه الحقيقه ولكن باقا ما عارفه والو، وغادي تبغي تستافد من هاد المشيه اللي جات اختها لعندها باش تلعب لصالحها وماشي ضدها. ديك علاش غتعاود لها الحقيقه كامله، وغادي تقول لها باش هاد الحقيقه تبقى بيناتهم بيد ما تكمل الخطه ديالها، حيت كما كنعرفوا ديك الساعه غادي تكون في الطومه تشلات وبزاف ديال الحوايج غادي يطراو من بعد. العربي بعد ما غادي يعرف هاد الحقيقه وغادي يعرف بلي بناتو جاو، وخصوصا جوديا جات باش تنتقم، وهادشي كامل اللي دارتو على قبل داكشي اللي كان طرا لامها حليمه. هنايا العربي ما غاديش يبغي يفرط في بناتو مازال، وغادي يتحدى كلشي على قبلهم. وغادي نشوفوا بانه في الطومه ما غاداش توقع هادشي اللي دار العربي وهي في هاد الحاله هذه، يعني يسمح فيها ودار في راسو بحال عمرو عرفها. زيد عليها غادي نشوفوا بلي حتى زيزو غادي نشوفوا بلي غاديه تسمح في منير بعد ما غادي تاخذ الممتلكات كاملين اللي غادي يجيب هو من عند مو. وهو هنا غادي يتصدم بزاف، وداكشي علاش غادي يبغي يمشي يقلب على زيزو فين ما كانت يجيبها، حيت راه دات ليه كلشي. وكما كنعرفوا حنايا منير انسان اللي عصبي وما كيعرفش كيفاش يتعامل. داكشي علاش هو كيتمنى انه يقلب على زيزو ويلقاها، وغالبا ملي غادي يلقاها غادي يتعدى عليها، ولكن غادي يلقاها مشات، حيت اصلا زيزو ما عطيهم حتى راس الخيط، ما عارفينوش، ما عارفين فين كاينه عائلتهم وما كايناش فين ساكنه بالضبط. اللي عارفين هما عارفين راهم عائله ديال زيزو كاينه في الشمال، وهي جايه لكازا باش تدبر على راسها وعندها بزاف المشاريع هنايا، ولكن هي راه المشاريع ديالها هو النصب والاحتيال. كل مره كتقلب على شي واحد اللي كتنصب عليه وتكشطو، وداكشي كامل اللي كانت كدير قدام في الطومه راه بصح ولكن الخدمه الاهم بالنسبه ليها هي ضرب الهوتات اللي بحال هاد الهوتات ديال منير اللي ما كيعرف والو. ودغيا لقات كيفاش تزرب عليه وتغسل ليه دماغه حتى دات منه كلشي. جوديا ما غاداش تنتقم من العربي، علاش؟ حيت اصلا ملي جات الفيلا عرفات بلي كيفاش كيتعاملوا معاه، والدور ديالو في الفيلا كيفاش داير، ما خدام ما ردام، مرته محكمه فيه هي اللي عندها الفلوس وهو غير ساكت وصابر. عليه الصبر ما نعرف، المهم هو باغي يبقى عايش بيناتهم وصافي. وهنايا جوديا ملي جات وسط الفيلا لقات اصلا الزمان التقم من هادو كاملين. اول واحد هو العربي، شوف كيفاش دابا ما عنده حتى شي دور في الحياه، غير جالس في الدار، ما عنده لا فلوس لا ما ياكل لا ما يشرب لا والو. زيد عليها في الطومه عندها المشاكل، شوف بنتها كتعيش صراعات مع نبيل، وها هي حامله كاع وهو باغي يطلقها وروينه شابكه. منير ها هي جات زيزو اللي غادي اللي تاق فيها وغيعطيها الفلوس، وفي الاخر غادا تفر فيهم كاملين ما تخلي لهم حتى شي ريال. والحاج بن سالم راه هو الباب ديال ديك الفيلا، ومنين دارت السوات ديال الباب في جيبها فراه صافي الفيلا كامله ولات ديالها، كتحكم فيهم كيف ما بغات. وهنايا الحاج بن سالم حتى هو تفكت منه بطريقه غير مباشره، حيت ملي هو تزوج بنت اللي مرة باقا صغيره، وكما كما كنعرفوا بانه الحاج بن سالم ما عندوش الجهد باش يعيش معاها كيف هي باغيه. داكشي علاش ولا كيدير دوك الحبوب باش يعطيوه القوه، وهذوك الحبوب اثروا عليه حيت هو عنده مرض مزمن. وزيد عليه هذيك الحبوب ماشي طبيعيين، كيخليك تولي في واحد الحاله غير طبيعيه، وفي اي لحظه يقدر يطلع لك الطونسيون اللي يهبط لك. وهنايا هو مع مريض دارها اليمه الاولى، ولكن من بعد راه كانت هي السبب في الموت ديالو.
مازال غادي نشوفوا بالعلاقة ما بين كريم وجوديا، حيت كما كنعرفوا بأنه كريم كيبغي جوديا بزاف وكيحماق عليها، وتا جوديا حتى هي كذلك. ولكن طرا مشكل بيناتهم اللي هو ديال الحاج بن سالم اللي تدخل وهرس لهم هاد العلاقة اللي كانت غتجمع بيناتهم. ولكن من بعد الزواج ولاو في الرسميات، كريم ولا كيحترم بزاف المرت الحاج، والحاج هو حاطو في مكانه كبيره، داكشي علاش مرتو حتى هي كيدوي معها تيقول لها مدام بن سالم. وتا من جوديا ما كتثيرش داك الاهتمام ليه، يعني كتلوح ليه هضرات غير من الفوق. وغادي نشوفوا بانه من بعد ما غادي يموت الحاج بن سلام وكل واحد غادي ياخذ الجزاء ديالو في وسط من ديك الفيلا، وغادي نشوفوا بانه كريم غادي يرجع العلاقه ديالو مع جوديا. علاش؟ حيت كريم غادي تمرض ليه الاخت ديالو، وبسبب داك المرض اللي غادي يكتشفوه في المرحله الاخيره ديالو، يعني المرض انتشر لها في الجسم ديالها، داكشي علاش غادي يؤدي بها الى الوفاه، وما كاينش علاج لهذا الشيء. فهنايا هاد الازمه اللي كيمر منها كريم غادي توقف معاه جوديا في كل شيء، يعني غادا تواسيه، غادي يبدا تفكر فيه. هنايا غادا ترجع ديك العلاقه اللي كانت بين جوديا وبين كريم كيف ما كانت من قبل. زيد عليها ان كريم من بعد غادي نشوفوا بلي حتى هو غادي ياخذ الممتلكات ديالو، حيت البوت كريم هو اللي كان شريك مع الحاج بن سالم، كان شريك معاه في كل شيء. ولكن بعد ما مات الاب ديال كريم بقى كريم واختو، ولحد الان باقي الحاج بن سالم ما عطاهمش الممتلكات ديالهم اللي كان خلى باهم. وهذا الشيء وكريم هو اللي مقابل البروجيات ديال الحاج بن سالم كاملين، هو اللي واقف على هادشي خطوه بخطوه، ما كيزقل حتى شي حاجه. وخا هكاك ما كاتب ليه حتى شي حاجه، حتى من الدار اللي عايشين فيها راه في سميت الحاج بن سالم. يعني هذاك الشيء اللي كنشوفوه عند كريم راه غير شوفها، يعني حتى شي حاجه ما ديالو، حتى شي حاجه ما مكتوبه في سميتو. وهذا الشيء اللي غادي نشوفوه بانه كريم بقى فيه الحال قبل، بانه كيشوف باللي جوديا يلاه جات البارح وتزوج بها، ولا كيكتب ليها ها القهوة ها الفيرما، وهو اللي مدة هو سنين خدام معاه وكاين حق باه تما ما كتب ليه والو. ولكن بعد ما مات الحاج بن سلام هو تفاهم مع جوديا مزيان في هاد النقطة هادي، وتا هي ما ضيعتوش. علاش؟ حيت كتبغيه. زيد عليها مازال غادي نشوفو بانه غادي ترجع ديك العلاقة اللي كانت بيناتهم قبل، وغادي تطور مزيان. وحتى هذيك الوقفة اللي كانت كتوقف كوثر اللي قبل ما تموت كانت ديما كتوصي في جوديا وكتقول لها عافاك الله في خويا، ولا ما تاخديش منه موقف خايب، راه هادشي كان كامل دارو على قبل الحاج بن سالم، حيت راه حنا عايشين في خيرو وما جاتش انه يتزوج بيك، والحاج بن سالم هو اللي حاط عليك العين. هنايا هاد الهضره غتبقى تفكرها جوديا، حيت صاحبتها راه ماتت اللي كانت كتقول هاد الشيء. هادو من اهم الاحداث اللي غيكونوا في هاد الحلقه هادي. الا وصلتوا لها حتى لهنا ديروا لايك تابونا وشجعونا في التعليقات، ونشوفكم في فيديوهات جايين. بسلامه. وهو هنا غادي يتصدم بزاف، وداكشي علاش غادي يبغي يمشي يقلب على زيزو فين ما كانت يجيبها، حيت راه دات ليه كلشي. وكما كنعرفوا حنايا منير انسان اللي عصبي وما كيعرفش كيفاش يتعامل. داكشي علاش هو كيتمنى انه يقلب على زيزو ويلقاها، وغالبا ملي غادي يلقاها غادي يتعدى عليها. ولكن غادي يلقاها مشات، حيت اصلا زيزو ما عطيهم حتى راس الخيط، ما عارفينوش، ما عارفينش فين كاينه عائلتهم، وما كايناش فين ساكنه بالضبط. اللي عارفينهم ما عارفين راهم عائله ديال زيزو كاينه في الشمال، وهي جايه لكازا باش تدبر على راسها، وعندها بزاف المشاريع هنايا. ولكن هي راه المشاريع ديالها هو النصب والاحتيال، كل مره كتقلب على شي واحد اللي كتنصب عليه وتكشطو. وداكشي كامل اللي كانت كدير قدام في الطومه راه بصح ولكن الخدمه الاهم بالنسبه لها هي ضرب الهوتات اللي بحال هاد الهوته ديال منير.